بالله عليك يا أمي، أنا جيت والله جيت أهو، ما تسيبينيش لوحدي. كان سالم شابا بسيطا من أسرة متواضعة، فقد والده وهو في سن صغير، فتولت أمه أمينة تربيته بدموعها وعرقها. عملت في تنظيف البيوت وحملت على عاتقها هم الأيام القاسية، فقط لتراه يوما رجلا مستقرا وسعيدا. كانت تمسك بيده الصغيرة وتقول له في كل مساء: يا بني، ما دمت في الدنيا لن أحتاج إلا أن أراك بخير. مرت السنوات وكبر سالم، وأكرمه الله بعمل محترم في شركة تجارية، ثم تزوج من فتاة تدعى ريم. كانت جميلة المظهر، متعالية النفس، اعتادت حياة الرفاهية، ولم ترق لها البساطة التي عاشها سالم وأمه في الأيام الأولى. كانت العلاقة بين أمينة وريم متوترة، الأم تبتسم وتحاول التقرب، والزوجة تتصنع الاحترام، لكن شيئا فشيئا بدأت كلمات ريم السامة تتسرب إلى قلب سالم: أمك تتدخل في كل شيء، بيتك صار ضيقا بسببها، أنا لا أستطيع أن أعيش مع امرأة تراقبني كل لحظة. كان سالم في البداية يحاول التوفيق بينهما، لكنه بدأ يضعف أمام إصرار زوجته، فحبه لها كان أعمى. ومع مرور الأيام تحولت نظراته إلى أمه من نظرات امتنان إلى نظرات ضيق. وذات ليلة جلس سالم شاردا بينما كانت ريم تضع أمامه كوب القهوة، وهي تقول ببرود: سالم، لا أريد أن أعيش هكذا بعد الآن، إما أنا أو أمك. ساد الصمت طويلا، ثم قال بصوت مبحوح: ريم، إنها أمي. ردت بعينين باردتين: وأنا زوجتك ومستقبلك، فكر جيدا من سيبقى معك في النهاية. دخل سالم في صراع داخلي مرير، وبينما كانت أمه في غرفتها تصلي وتدعو له بالهداية، كان هو يفكر في طريقة ترضي زوجته دون أن يشعر أنه خذل والدته. لكنه لم يعلم أن الخطوة التي سيتخذها لاحقا ستكون بداية النهاية. في صباح يوم حزين اقترب سالم من أمه وقال بصوت مكسور: يمه، سمعت عن دار المسنين؟ يقولون فيها رعاية ممتازة وناس طيبين، يمكن ترتاحين هناك شوي. رفعت أمينة رأسها نحوه تبتسم رغم الألم، وقالت بهدوء يوجع القلب: أنا أرتاح بس لما أشوفك بخير يا ولدي، لكن إذا هذا يريحك أنا ما أزعل. لم تكن تعرف أن ذلك اليوم سيكون آخر يوم ترى فيه بيتها الذي ربت فيه ابنها بدموعها. قاد سالم السيارة بصمت ثقيل، ووالدته أمينة تجلس بجانبه بهدوء، تمسك بمسبحتها وتردد في قلبها دعاء لا يسمعه أحد. كانت تحاول أن تخفي خوفها بابتسامة واهنة، بينما كان هو يتجنب النظر في عينيها. الطريق كان طويلا، وكأن الزمن نفسه يرفض أن يصل إلى نهايته. وحين وقف أمام مبنى دار الرعاية للمسنين تجمد مكانه لحظة، لكن صوت زوجته في رأسه كان كالسياط: اتركها هناك وسنبدأ حياة جديدة بلا مشاكل. تقدم بخطوات ثقيلة ووقع الأوراق، بينما كانت الأم تراقبه بعينين يغمرهما الأسى. لم تسأله لماذا ولم تعاتبه، بل وضعت يدها على كتفه وقالت بابتسامة منكسرة: الله يرضى عليك يا ولدي، لا تنساني من زيارتك حتى لو مشغول. أومأ سالم دون أن ينطق، ثم غادر المكان مسرعا وكأنه يهرب من ذنبه، تاركا خلفه قلبا مكسورا وروحا طيبة لا تعرف إلا الدعاء. في الدار استقبلتها الممرضة بابتسامة لطيفة،
وأخذتها إلى غرفة بسيطة فيها سرير حديدي وخزانة صغيرة وصورة معلقة لشجرة خضراء. جلست أمينة على السرير تنظر إلى الصورة وتقول بهمس حزين: سبحان الله، حتى الصورة فيها حياة وأنا هنا وحدي. مرت الأيام بطيئة كأنها لا تريد أن تنقضي. كانت أمينة تحاول أن تتأقلم، تساعد العجائز في الأكل وتشاركهم الدعاء والحديث، لكنها كانت كل مساء تنظر إلى الباب تنتظر ابنها الذي وعدها بالزيارة ولم يأتي. كان سالم في تلك الأثناء يعيش حياة جديدة مع زوجته ريم التي بدت أكثر راحة وسعادة، لكنه شيئا في داخله بدأ يختنق. كان يسمع في الليل صوت أمه في أحلامه تقول له: يا بني، البرد هنا قارس، اشتقت لرائحة بيتنا. يستيقظ متعرقا، يضع يده على رأسه ويهمس لنفسه: إنها بخير، الدار تهتم بها، هي بخير. لكن قلبه كان يعلم أنها ليست بخير. وذات يوم تلقى مكالمة غريبة من رقم مجهول. رفع الهاتف فسمع صوتا مرتجفا: هل أنت ابن الحاجة أمينة؟ نعم، من المتحدث؟ أنا الطبيب في الدار، أظن عليك أن تأتي بسرعة. تجمد في مكانه، سقط الهاتف من يده وتراجعت ريم ببرود وهي تقول: أكيد مجرد فحص روتيني، لا تقلق. لكنه كان يشعر أن شيئا كبيرا ينتظره. قاد سيارته بسرعة جنونية والدموع تملأ عينيه. وعندما وصل إلى الدار كانت المفاجأة التي كسرت كل شيء في داخله بانتظاره. دخل سالم دار المسنين وهو يلهث، عيناه تائهتان، يبحث عن وجه أمه بين الوجوه المتعبة. كانت الممرضة عند الباب، وحين رأته قالت بصوت خافت ومرتبك: تفضل يا أستاذ سالم، الوالدة في غرفتها، لكنها متعبة قليلا. ركض إلى الغرفة دون أن يسمع باقي الجملة، وفتح الباب بعنف فوجدها هناك مستلقية على السرير، وجهها هادئ كأنها نائمة بعد يوم طويل. اقترب منها ببطء، جلس إلى جوارها وأمسك يدها الباردة وهمس بصوت مختنق: يمه، سامحيني، كنت ناوي أجي من زمان بس كنت مشغول. لم تجب. كانت شفتاها شاحبتين وعيناها مغمضتين كأنها تغط في نوم لا عودة منه. شعر سالم أن الدنيا تدور به. نادى بصوت مبحوح: يمه، قومي، أنا جيت يا يمه. دخل الطبيب بهدوء، وضع يده على كتف سالم وقال بأسى: رحمها الله، توفيت قبل نصف ساعة فقط. تجمد سالم في مكانه، لم يصدق. نظر إلى وجهها الساكن، تذكر صوتها، رائحتها، كلماتها القديمة. كل شيء انهار في لحظة. صرخ وهو يبكي كالطفل: يمه، ما كنت أقصد، كنت ناوي أرجاك البيت. ولدي سالم، سامحني لو قصرت معك يوما، وسامح نفسك قبل أن يثقل قلبك بالندم. ما كنت أريد إلا أن أراك سعيدا حتى لو لم أكن بجانبك. إن قصرت في حقي فالله غفور رحيم، وأنا راضية عنك مهما كان. فقط تذكر، الجنة تحت أقدام الأمهات، فاحرص ألا تدفن قدم أمك قبل أن تلمسها بقبلة. تساقطت دموعه على الورقة حتى تبللت الكلمات كأنها تبكي معه. جلس بجانب جسدها وأخذ يقرأ الرسالة مرارا حتى لم يعد يرى الحروف من كثرة الدموع. وفي تلك اللحظة شعر أن صوته الداخلي صمت للأبد، وأن الدنيا فقدت لونها وصداها في جنازتها. كان الناس يواسونه وهو لا يسمع شيئا. كل ما يسمعه هو صوت أمه وهي تقول في ذاكرته: الله يرضى عليك يا ولدي. لكنه يعلم في أعماقه أن الرضا رحل معها.
مرت أيام الجنازة كالحلم الثقيل، لا يدري سالم فيها كيف مضت. لم يعد البيت كما كان، ولم تعد الحياة كما كانت. كل زاوية تذكره بأمه، كل ركن ينبض برائحتها، وكل صوت في داخله يعيد كلمتها الأخيرة: أنا راضية عنك يا ولدي. لكن هل كانت حقا راضية؟ ذلك السؤال صار كالنار في صدره، لا ينام إلا وهو يراه في المنام، ولا يصحو إلا وهو يسمعه في أذنه. في إحدى الليالي، وبينما كانت ريم تجلس أمام التلفاز بلا مبالاة، قال لها سالم بصوت متعب: ريم، أنا ما عدت أقدر أعيش في هذا البيت. رفعت حاجبيها باستغراب: ماذا تقصد؟ قال: كل زاوية تذكرني بخيانتي لأمي. سأبيع البيت وسأذهب لأعيش قرب قبرها، أعتني به كما لم أعتني بها في حياتها. ضحكت ريم بسخرية: قبرها؟ وهل سيعيد هذا ما فعلت؟ خلاص يا سالم، انتهى الموضوع، عش حياتك. نظر إليها طويلا بعين لا تشبه ما كانت تعرفه من قبل، وقال بهدوء عميق يقطر ألما: انتهى كل شيء يا ريم. بيني وبينك، أنت كنت السبب وأنا كنت الأداة، لكن ذنبي أنا وحدي. غادر البيت في تلك الليلة وترك لها كل شيء. بعد أشهر من رحيل أمه، بدأ سالم يقصد دار المسنين بانتظام، لا ليزور أحدا بعينه، بل ليخدمهم كما لم يخدم والدته. كان يطعمهم، ينظف غرفهم، يسمع حكاياتهم. كان يبحث في وجوههم عن ملامح أمه، وحين يسأله أحدهم: يا بني، لماذا تفعل هذا؟ يجيب بابتسامة حزينة: لعل الله يجعل في خدمتكم غفرانا لذنبي. وذات يوم، وبينما كان يجلس قرب قبر والدته، رأى طفلا صغيرا يضع وردة على أحد القبور، فسأله بلطف: قبر من هذا يا صغيري؟ قال الطفل: قبر جدتي، كانت تقول لي دائما إن رضا الأم يفتح أبواب الجنة، فكلما اشتقت لها أضع وردة وأدعو. ابتسم سالم والدموع تملأ عينيه، وقال في نفسه: حتى الأطفال فهموا ما لم أفهمه أنا إلا بعد فوات الأوان. رفع يديه إلى السماء وقال بصوت مبحوح: يا رب، إن كنت قبلت توبتي فاجعل أمي تشعر بي، واجعلني ألقاها يوما وهي عني راضية. مرت سنوات، وذاع في الحي خبر الرجل الذي يخدم كبار السن بلا مقابل. كانوا يرونه يبتسم رغم الشيب الذي غزا رأسه، يحمل وجبة هنا أو كرسيا هناك، ويقول دائما: كل خدمة لشيخ أو مسن هي قبلة متأخرة على قدم أمي. وفي أحد الأيام وجد سالم راقدا قرب قبر والدته، مبتسما بهدوء، ويده على صدره تمسك المسبحة القديمة التي كانت تخصها. رحل كما عاش قلبه في النهاية، نادما لكنه صادق التوبة. ليس العقوق فقط أن تسيء إلى والديك، بل أن تغفل عنهم وهم في حاجة إليك. فما فائدة المال أو الزوج أو النجاح إن فقدت من دعا لك في ظلمة الليل؟ الجنة تحت أقدام الأمهات، فاحذر أن تبني قبرك بيدك وأنت حي.